اهلا وسهلا بكم مشاهدي قناة شوف تي في، ومرحبا بكم معنا في هذا المباشر جديد من مدينة الدار البيضاء، بالضبط من شارع عبد القادر الصحراوي. كما كتشوفوا معنا واحد الظاهرة ولات ما فهمتش والو انايا، اللي السيد وقفوه هرسوا ليه الدجاج، الناس كانوا راكبين. فهمتش انا هاد البساله هذه فين ولات. مجموعة همايا ترأسهم واحد اللي ما كيخافش، الناس كانوا راكبين، حتى هجموا عليهم بالحجر، هرسوا وهربوا. رجال الامن حضروا في هذه اللحظات. الشيفور مسكين تخلع، باقي غير صغير، تخلع حتى دابا. حتى خرجوا لهم من هذه الجرده وشيروا بالحجر، وواحد داسر المشاهدين الكرام في داسر اللي مترأسهم. الشيفور مسكين داخ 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 داخ، خطير والله الا خطير. هاد الشكل هاد الدجاج تلاح على الناس. هانت شوف تخيل الحجرة توصل لك ولا الدجاج يوصل، راه صعيب، ما ساهلاش تكون جالس في الكرسي حتى تضربك حجره وتخشى لك الدجاج. حقا قلب على شكون اللي ضربك. رجال الامن حضروا في هذه اللحظات، خاصهم يديروا البحث ديالهم ويجيبوا هاد المجرم وهاد اللي كانوا معاه، حيت عيب وعار، عيب وعار. خاص يقلبوا الكاميرا حيت عيب وعار، الناس بحال هكا كتولي مخلوعه حتى لهاد الدرجة، عيب وعار. سيري حيدي غتولي، سيري حيدي. رجال الامن غيديروا واحد الدورية دابا على قبل هاد المجرم هذا اللي دار هاد الحالة واللي وعد الناس. غيدخلوا دابا لهاد الشوارع هادو ولا هاد الزناقي. السلام عليكم. السلام. شنو بان لك في هاد الشيء اللي واقع؟ واش غنقول لك اخويا، هاد الشيء باش انت تكون راكب حتى تضربك حجره والدجاج تقدر تفرق عليك عينك. دابا حنا واقفين وراه دابا لحسن الحظ ان رجال الامن حاضرين دابا، راه دخلوا يقلبوا عليه. قول لي يا اخويا، دابا تكون راكب حتى تجيبك الحجرة، تجيبك حجره والشاش ديال الدجاج، وفي الاخر هانت الشيفور راه درويش، راه عطية بخلق الله. الشي هذا تجي عنده ما عندكش تطلع، ما يهضرش، ما باغيش مشاكل. ولكن الناس غادي على رجليه وتجي فيه الحجرة. راه كانوا عيالات هبطوا، راه الناس ولا باغيين.